Salut salut يا جماعة، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم recette سهلة مهلة، tic tac، فيسع فيسع ما تطيب، en plus الناس الكل نحبها ونموتوا عليها، اللي هي مكرونة بالحوت. امان راهي جت فيها بنة، راهي جت فيها بنة، نودكم ولا نشهيكم. راهي سهلة مهلة. تحبوا تعرفوا كيفاش، تحبوا تتعلموا كيفاش مكرونة؟ هيا بينا. اول حاجة حطيت الكسرونه نتاعي، حطيت فيها شوية زيت، ومن بعد حطيت 3 قرينات فلفل باش نقليهم، بعد ما حطيت فيهم شوية ملح. من بعد حطيت 4 مغارف كبار tomate concentrée، وانتم حسب الكمية اللي باش تطيبوها. من بعد حطيت عليهم 5 سنون ثوم ورحيتهم وحطيتهم معاهم وخليتها تتقلى مليح مليح، خاطر التومات لازمها تتقلى مليح باش ما تجيناش قارصه. من بعد زدت شوية ملح، شوية فلفل اكحل، شوية فلفل احمر، وخليتها تتقلى مليح مليح لين بدات التومات تتفرق. كي ça y est تقليت الطماطم، حطيت شوية ماء سخون، ما تحطوش برشا، ومشيت نفوح في الحوته نتاعي. حطيت شوية فلفل اكحل، ملح، فلفل احمر، كمون وشوية ثوم، خلطتهم بشوية زيت زيتونه وخلطتهم وحطيتها في ال papier à frais، ومن بعديك نقبتها باش الصوص تدخل لنا في الحوت، وحطيتها مع الصوص. حطيت 3 وريقات رند على خاطر نسيتهم من الاول. وهكا طابت الصوص نتاعنا وقرت زيتها وجات فيها بنه، جات فيها سفت بنه. يا مامي يا مامي، نودكم ولا نشهيكم. ان شاء الله يا ربي تعجبكم، وان شاء الله في recettes اخرى. وتوا نحب نقول لكم bye bye.